السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا اليوم إن شاء الله في درس جديد. بالنسبة للدرس اليوم فهو غادي يكون في اللغة الفرنسية، هو لي فيغور لو ستيل. هذا الدرس هذا فكيجي بزاف في الامتحان. كنتمنى انكم تتبعوا لا فيديو من الاول حتى الاخر باش تقدروا تفهموا كاع لي فيغور لو ستيل اللي هضرنا عليهم هنا. دائما كالعاده فكنبداو بديفينيسيون ومن موراها اكزومبل باش كنقدروا اننا نستوعبوا الفكره مزيان. ما تنساوش تابوناو في لاشين الا كنتوا اول مره كتشوفوا لاشين ديالي، وما تنساوش انكم تبارطاجيو ايضا لا فيديو اللي تعم الفائده، والله هو اللي يتوفق. اولا فكنبداو بلا كومباريزون. بالنسبه هنايا لا كومباريزون، اول فيغور لو ستيل هنا بديت بها غنشوفوا اول حاجه ديفينيسيون. بالنسبه لا كومباريزون est une figure de style qui consiste à comparer un élément avec un autre. يعني هاد الفيغور دو ستيل هادي فهي كتقار لينا جوج ديال لي زيليمون في نفس الجمله. La comparaison comprend 3 éléments، يعني كيكونوا فيها 3 ديال المكونات. كيكون فيها le comparer، le comparant، l'outil de comparaison. حنا غادي نشوفوا واحد لا فراز وغادي نفهموا كيفاش كتكون البنيه ديال الجمله اللي كتكون فيها لا كومباريزون. بالنسبه لي زوتي دو كومباريزون شنو هما؟ مثلا في الجمله الا جاونا هما كاينين بزاف، انا حاولت انني نذكر لكم اللي كيتكرروا لنا بزاف. مثلا هنا عندي كوم، ainsi que, moins que, de même que, semblable à, pareil à, on dirait. المهم هادو من بين لي زوتي دو كومباريزون اللي كيجونا في الجمله ديال اللي كتكون فيها لا كومباريزون. غادي نشوفوا هنا مثال باش اننا نقدروا نستوعبوا لا كومباريزون مزيان. هنايا عندنا لا لامب بريل كوم ان ايطوال، يعني هضرنا هنا على المصباح كيلمع بحال النجمه. هنايا لو كومباري وهذا هو لو كومبارون، هو ايطوال. هنايا لو كومباري هو لا لامب وان ايطوال هو لو كومبارون، يعني هذا المقارن ولا هذا اللي قارناه به. بالنسبه للوتي دو كومباريزون كيجي وسطهم، يعني هاد الحاجه دايره بحال هاد الحاجه، يعني كنعطيك كومباريزون ما بين جوج الحوايج. هذه هي لا كومباريزون، يعني بسيطه بزاف، فقط يكفي اننا نركزوا باش نحاولوا اننا نفرقوا من بيناتهم، لانه كاين شي حاجات فيهم كيتشابهوا. بالنسبه لا ميتافور هي ثاني فيغور دو ستيل. C'est une comparaison sans outil de comparaison. La métaphore هي راها comparaison ولكن ما فيهاش هذاك l'outil de comparaison، ما فيهاش l'outil de comparaison. كنكرر، مثلا هنايا غادي نقولوا il pleut des cordes، يعني هنا عطينا هذا عطينا لا كومباريزون. مثلا درنا لا كومباريزون ما بين الدموع، يعني بحالهم بحال لي كورد، يعني بحال القنب، ولكن ما قلتش كوم ولا انسي كو ولا ما قلتش، ما كاينش عندي هنا اوتي دو كومباريزون. يعني شبهت هنايا البكاء وهذوك الدموع بهذا بلي كورد، ولكن ما كاينش عندي هنايا لوتي دو كومباريزون. يعني كتكون كومباريزون ولكن ما كاينش لوتي دو كومباريزون. بالنسبه لهذا الفيغور دو ستيل الثالثه هي لوبيربول. لوبيربول كيفاش كتكون عندنا الجمله؟ غنشوفوا بعد التعريف. elle consiste à exagérer, mettre en valeur une idée ou un sentiment. يعني لوبيربول اول حاجه هي راها كتاكزاجيرني، يعني كتزيد في الحاجه، كتعطيها اكثر من الحجم ديالها. mettre en valeur une idée ou un sentiment، يعني سواء واحد الاحساس ولا واحد الفكره كنعطيوها واحد الحجم اللي هو كبير عليها بزاف، يعني المبالغه بالعربيه، يعني كنبالغوا في شي حاجه. مثلا هنا الا قلت لكم في هذه الجمله je meurs de soif، يعني مت بالعطش. يعني هذا غير تعبير بالغت، انا راني ما متش، ولكن غير المبالغه هنا التعبير ديالي مبالغ فيه، يعني زدت في هذيك الفكره اللي عندي ولا داك لو سونتيمون اللي انا كنحس به، عطيته فكره كبر من الحجم ديالو. بالنسبه للفيغور دو ستيل الرابعه هي لوكسيمور. L'oxymore est une figure de style qui vise à rapprocher deux termes, un nom ou un adjectif, que leur sens devrait éloigner. كيفاش هنا كيكون عندنا واحد الجمله فيها واحد جوج ديال لي تيرم، سواء جوج الاسماء ولا جوج الصفات، لو سونس ديالهم بعيد على بعضياتهم، يعني حتى وحده ما كتشبه الاخرى، يعني وحده العكس ديالها. مثلا هنايا
لا بيت هومان، هنا قلت لك البهيمه البشري مثلا، يعني كاين واحد الاختلاف كبير ما بين جوج هاد الحوايج، يعني تناقض، يعني ما كاينش هنايا جوج الا بغينا نقولوا طرفان اي كلمتان معناهما متعاكس، عندنا طرفين في الكلمه المعنى ديالهم متعاكس، حتى وحده فيهم ما كتشبه الاخرى، هذه العكس ديال الاخرى، هذه هي لوكسيمور. بالنسبه هنايا الخامس فيغور دو ستيل هي لا بيرسونيفيكاسيون. بالنسبه لا بيرسونيفيكاسيون elle représente une chose ou une idée sous le trait d'une personne. la personnification كتوري لنا واحد الحاجه، يعني شيء شي حاجه دايره بينا هكا في الحياه، كنعطيوها ولا شي فكره كنعطيوها مواصفات ديال الانسان، داكشي علاش تسمات لا بيرسونيفيكاسيون، يعني واحد الصفه اللي كيديرها الانسان كنولوا حنا مطبقينها على شي حاجه اللي مثلا جماد. كنتمنى يكون واضح. الامثله هما اللي كيوضحوا كيفاش كيكونوا الجمل في كل فيغور دو ستيل. بالنسبه ليا هنايا شفت لا بيرسونيفيكاسيون، عطيت فيها جوج الامثله. المثال الاول لا فوري جيمي سو لو فونت. هنا الا بغينا نشرحوا هذه الكلمه هذه الجمله هذه غتقول لنا ان الغابه تشتكي من الرياح. هذا لو فيرب جيمير، الغابه تشتكي من الرياح. واش الغابه كتهضر كتشتكي كتقول شي حاجه؟ شكون اللي كيشتكي؟ شكون هو الشيء في الحياه اللي كيقدر انه يشتكي من شي حاجه؟ هو الانسان. يعني هنا الغابه عطيتها صفه ديال الانسان، يعني قلت الغابه تشتكي من الرياح، يعني هنا راها بيرسونيفيكاسيون. بالنسبه للمثال الثاني était sur la rivière qui parlait plus haut، يعني قلت هنايا مثلا المعنى ديال الجمله زعما بصفه عامه هضرت على هذا النهر، واش هو اللي ولا كيهضر بصوت عالي؟ واش النهر بالنسبه لكم كيهضر؟ يعني الهضره راها صفه من صفات الانسان، الانسان هو اللي كيهضر. عطيت هذه الصفه هذه للنهر، دونك هنا عندي بيرسونيفيكاسيون. غادي ندوزو دابا السادس فيغور دو ستيل هي لينوميراسيون. لينوميراسيون ليست دو موان 3 زيليمون. كتكون عندي واحد لا ليست كيكونوا فيها 3 ديال لي زيليمون متشابهين، يعني من نفس لا فامي. مثلا هنا غنشوف هاد الجمله dans mon jardin il y a des fraises, des cerises, des pêches et des bananes. هنا الفريز cerise pêche banane يعني حتى لهنا مزيان، يعني اقل حاجه يكونوا 3 الكلمات من نفس لا فامي في نفس الجمله. هذه هي لينوميراسيون. بالنسبه لي هنا عندي سابع فيغور دو ستيل اللي هي لا غراداسيون. هي راها انوميراسيون دون لي زيليمون سون كلاسي. في لا غراداسيون كيكون عندنا جمله فيها كلمات غادي متابعين تقريبا عندهم نفس المعنى، بحال هنا كيف ما شفنا هنايا. بالنسبه لنا هنا استعملنا ديسير، نقدروا هنا نستعملوا مثلا خضر الى غير ذلك. هنايا مثلا هاد الجمله هذه باش نعرفوا الفرق بين لا غراداسيون والنوميراسيون غادي نشوفوا الجمله je me meurs, je suis mort, je suis entré. يعني هنا قلت كنموت، مت، بحال تدفنت، يعني كيكونوا نفس الكلمه، يعني كتبدا غدا وتصاعديا، يعني كنبدا غادي في واحد الجمله تصاعديا. مثلا هنا قلت فا كور فول، يعني سير جري طير مثلا بحال هكا. يعني ما يمكنش ندير يعني ترجمه حرفيه للجمله، كنعطيكم مجرد افكار على كل فيغور دو ستيل. يعني هنا قلنا لونيميراسيون هنا اللي كتكون عاديه كيكونوا هذا واحد لا ليست فيها او موان 3 زيليمون كيكونوا متشابهين في نفس غاديين في نفس لو سونس. ولا غراداسيون هي راها انوميراسيون ولكن اللي كنشوفها غاده متصاعده، يعني وحده من مورا وحده. كنهضروا هنا على لا غراداسيون. بالنسبه للثامن فيغور دو ستيل نهضروا هنايا على لانافور. بالنسبه للانافور répétition des mêmes termes en début de plusieurs phrases, de plusieurs vers, de plusieurs propositions. يعني نفس الكلمه كتعاود في الاول ديال بزاف د الجمل متتابعين. بالنسبه للتاسع فيغور دو ستيل هنايا عندي لو فيميزم. هنا elle consiste à atténuer l'expression
d'une idée d'un sentiment pour ne pas déplaire ou choquer. هنا كنحاولوا مثلا اننا بحال مثلا الجمله اللي غادي تقال كنحاولوا نقولوها بواحد الطريقه باش ما يكونش لو شوك، ما تكونش الصدمه اولا الغضب. مثلا نقول لك انو زاكيتي كتقال بطريقه يعني باش كنتفاداو لو شوك، كنتفاداو الصدمه. كنركز على لي فيغور دو ستيل اللي كيتعاودوا في الامتحان، هما اللي كنوقف فيهم بزاف. بالنسبه للفيغور دو ستيل هاد العشرة هادي: لونتيتيز، opposition très forte entre deux termes، يعني معارضة قوية ما بين جوج ديال لي تيرم في نفس الجملة. ici c'était la paradis ailleurs l'enfer، هنا جهنم يعني ولهيه هنا عفوا الجنة ولهيه النار، يعني كتكون معارضة قوية ما بين جوج ديال لي تيرم في نفس الجملة. بالنسبة لي هنا عندي لونتي فراز: il exprime une idée par son contraire dans une intention ironique. On dit le contraire de ce qu'on pense. C'est-à-dire كنهضروا هنايا كنقولوا واحد الجمله بحال مثلا غنقول لكم لونتي فراز هي السخريه، مثلا واحد الحاجه اللي هي خايبه وانا كنقولها بطريقه زوينه، كندير السخريه من ديك الجمله. كيف ما كنقول لكم دائما الامثله هي فقط اللي كتخلينا اننا نفهموا شنو بغينا نقصدوا من هذيك لا ديفينيسيون. tu as eu un 0 en histoire. برافو. بحال مثلا هنا قال ليه عندك 0 في ماده الاجتماعيات اولا كيف ما كانت ماده العربيه اولا شي حاجه. برافو، يعني هو راه جايب نقطه ما زويناش ولكن انا قلتها ليه بسخريه. بالنسبه ليا اخر فيغور دو ستيل هي هنايا لا ريبيتيسيون. هنايا لو ميم مو اي ريكري بليزيور فوا، يعني كتكون عندي واحد الجمله كيكون فيها نفس الكلمه معوده بزاف د المرات. هنايا الجمله: لا تير ايتي غريز، لو بلي ايتي غري، لو سيل ايتي غري. يعني كيف ما كنشوفوا هنايا كاينه لا ريبيتيسيون ديال اللون غري. هادو هما لي فيغور دي ستيل. كنتمنى ان الشرح يكون واضح. ما تنسوش ديروا لايك للفيديو. بالتوفيق ان شاء الله، الى فيديو مقبل.